من أسماء الصحراء في اللغة العربية: الصحراء الأرض المستوية لا نبات فيها. الفلاه الأرض الخالية من الماء والناس. البيداء الأرض المهلكة لسالكها. الفيفاء الصحراء الملساء الواسعة. الجرز الأرض الجدباء قد أكل نباتها. الغائط الأرض المنخفضة الواسعة. الوهاد الأرض المنخفضة كأنها حفرة. القاع الأرض المستوية الصلبة لا تنبت. من معجم لسان العرب.